لي فيديو، وطبعا ده أول فيديو لي على القناة. وما تنسوش إنكم برضو تدعموني في الكومنتات، أستمر في محتوى الألعاب ولا أغير محتوايا على ما حسب كلامكم في الكومنتات وبس. تمام. وكمان أنا عندي 7 سنين. تمام. واسمي مي ممنوع إني أقول شخصيتي. تمام. وطبعا ده أول فيديو لي، وإن شاء الله هبكمل في اليوتيوب.